في رحلتها رقم 786 بالمشاركة بالرمز مع شركة لوفتهانزا في رحلة متجهة بمشيئة الله إلى مطار القاهرة الدولي. نتوقع نقطة مسافة إن شاء الله ما بين مطاري فرانكفورت ومطار القاهرة الدولي في 4 ساعات من الزمن. بالنسبة لارتفاع الطائرة وسرعتها والبيانات الخاصة بالرحلة فهي مدونة على الشاشات الموجودة أمام حضراتكم. معكم حضرات سيد الكاتب رتب تحسينات المقاعد مع إبقاء زي مقعد فاضي رأسي معتدل. الامتناع نهائيا عن التدخين طوال الرحلة. استعراض منطقة طائرة هنا لحضراتكم رحلة ممتعة. شكرا. Good afternoon, ladies and gentlemen. This is your flight person speaking. Above Captain Mohammed Khalil, this crew member have the pleasure to welcome you aboard Egypt Airbus A330-200, which is a member of Star Alliance flight number MS786. Controlling with Lufthansa Airlines, we are proceeding directly to Cairo International Airport. We shall cover distance between Frankfurt and Cairo in 4 hours. Flying time is 4 hours. The altitude and speed is on the screen, which is located in the monitor in front of you. Kindly request to fasten your seatbelt to sit back in fully upright position with free smoking all the flight. Each pair of the crew board is available to flight. Thank you. سيداتي السادة حسب تعليمات دائرة الطيران المدني سوف نقوم بتخفيض أضواء الكابينة أثناء الإقلاع على وجود الزجران طبيعي. كما نود المحيط علم حضراتكم بأنه غير مسموح باستخدام أجهزة تليفون محمول وهكذا أجهزة كمبيوتر شخصية أثناء الإقلاع على الهبوط، ذلك نظرا لأنها تؤثر على سلامة الأجهزة من حياة الطائرة. شكرا حسن عونكم ونتمنى لحضراتكم رحلة ممتعة. Ladies and gentlemen, due to instructions of civil aviation, cover light minimizing to take for landing as a normal procedures. And remind that the cellulose phone of the computer is not allowed using to take for landing. Thank you for your cooperation. Have a nice flight. دعاء السفر. سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. اللهم إنا نسألك في سفرنا هذا البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم هون علينا سفرنا هذا واطوي عنا بعده. اللهم أنت الصاحب في السفر والخليفة في الأرض. اللهم إني أعوذ بك من وعثاء السفر وكآبة المنظر وسوء المنقلب في المال والأهل. وإذا رجع قالهن وزاد فيهن آيبون تائبون عابدون لربنا عابدون. حضرات السادة الضيوف، أهلا ومرحبا بكم على متن طائرات مصر للطيران. سوف نعرض على حضراتكم الآن بعض المعلومات التي تخص سلامتكم على هذه الطائرة. أثناء الإقلاع والهبوط يجب وضع حقائب اليد وأمتعتكم الشخصية بالأرفف العلوية المخصصة لذلك أو أسفل المقعد الذي أمامكم، مع التأكد من وضعها بطريقة سليمة حتى لا تسقط أثناء فتح الأرفف. جميع المخارج والممرات يجب أن تكون خالية من أي عوائق. أثناء الإقلاع والهبوط يجب إعادة موائد الطعام والشاشات إلى أماكنها مع التأكد من إحكام غلقها ووضع ظهر المقعد في وضع رأسي معتدل. فتح ستائر النوافذ. يرجى غلق كل أنواع التليفونات المحمولة طوال الرحلة وحتى فتح أبواب الطائرة بمحطة الوصول، كما أنه ممنوع استخدام جميع أنواع الحاسبات الشخصية والكاميرات وألعاب الفيديو أثناء الإقلاع والهبوط، حيث أن هذه الأجهزة لها تأثير مباشر على أجهزة الطائرة الملاحية.
يستثنى من ذلك الأجهزة المساعدة على السمع وجهاز تنظيم ضربات القلب. يجب اتباع إشارة ربط حزام المقعد عندما تضاء. لربط حزام المقعد أدخل اللسان المعدني داخل الطرف الآخر ثم يشد طرفه حتى يضيق، ولفك الحزام يرفع الغطاء المعدني لأعلى. حرصا على سلامتكم نوصي بربط حزام المقعد طوال الرحلة طالما كنتم جالسين في أماكنكم. طبقا لتعليمات سلطات الطيران المدني المصري نوجه عناية حضراتكم أن التدخين ممنوع على متن الطائرة طوال الرحلة، كما أن جميع دورات المياه مجهزة بأجهزة لكشف الدخان. إن هذه الطائرة من طراز إيرباص 330-200 مجهزة بعدد 8 مخارج تستخدم في حالة الخروج الاضطراري، وهي مزودة بمنزلقات للنجاة، كما أنها مميزة بعلامات خروج مضيئة. فبرجاء التعرف على أقرب هذه المخارج إليكم. إذا حدث تغيير مفاجئ في ضغط الهواء داخل الطائرة فسوف تفتح من أعلى طاقة صغيرة يتدلى منها قناع الأكسجين. إذا حدث ذلك اجذب أقرب قناع إليك بشدة وضعه فوق الأنف والفم. ثبت القناع فوق الأنف والفم بإحكام الرباط المطاطي